Hello dear students, this is Nohal Ehwani. We're talking today about problem solving, the first chapter of computer science for grade 3 for the first semester. We're talking today about programming. هنعمل برنامج. يعني حضرتك بدل ما انت يوزر تستخدم الابليكيشنز، لا انت السنة دي هتعمل برامج. اوكي طيب، علشان انت تعمل برنامج لازم يتوفر عندك على الجهاز بتاعك واحد من البروجرامينج لانجوج زي اللغة اللي هندرسها السنة دي اللي اسمها Visual Basic .NET or VB.NET. اوكي how can I do a program? It's problem. طيب هنعمل ايه في المشكلة دي؟ قبل ما اقول لكم هنعمل ايه في المشكلة، تعالوا الاول نعرف ال definition of the problem عشان نقدر نحلها. طيب a problem means an objective or an output that we have to achieve. المشكلة بتكون عبارة عن هدف أو ناتج أنا عايز أوصله. عايز مثلا أحل تمرين هندسة صعب، عايز أعمل كالكوليتر، عايز أعمل برنامج لشركة، تمام، عايز أجيب موبايل. يبقى دايما البروبلم بتكون objective or an output that we have to achieve or situations that requires a solution. موقف محتاج ان انا احله. عايز دلوقتي اعمل برنامج كذا، طب اعمله ازاي؟ تمام، فدي بالنسبة لي بقول عليها ايه؟ problem. okay so problem defined as objective or the specific output that we want to attain through sequence steps and activities and specific inputs. يعني ايه؟ يعني انا عمري ما هقدر احل المشكلة بتاعتي دي من غير وجود inputs عندي. تمام، الانبوتس دي هبتدي اعمل عليها activities وابتدي اكتب steps معينة بترتيب معين في نهايته اقدر اوصل لحل مشكلتي. تمام، علشان كده بنقول problem solving بتكون set of steps and activities and process to be done to reach an output or objective. مفيش مشكلة بتتحل لوحدها، لازم بعمل أنشطة وخطوات وعمليات عشان أقدر أوصل لحل المشكلة. طب تعالى ناخد مثال. find the rectangle area. أنا عايز أجيب الاريا بتاعت الريكتانجل ده. طيب أوكي، تعالى الأول نعمل define for that problem. First, what is the output? Output is area. Second, what is the input? The inputs that 3 and 6 length and width. Okay. طيب solve، هحل ازاي؟ هعمل ايه؟ قال لي area equals 3 multiply 6. اوكي، يبقى اذا انا قدرت اوصل للحل بتاعي، حل المشكلة، من خلال خطوات معينة أنا مشيت فيها وبناء عليه وصلت لحل المشكلة بتاعتي. اوكي، علشان كده لازم نتعلم ان احنا عشان نقدر نعمل حل للمشكلة في مراحل لازم نمر بيها اللي هي problem solving stages. The first stage is problem definition، ودي انا لسه عاملاها دلوقتي حالا. طب انا عملت ايه؟ انا عملت تحديد للrequired outputs بتاعتي والavailable inputs and arithmetic and logical operation to be executed. ابتديت اعمل تحديد لايه هي المخرجات بتاعتي اللي انا عايز اوصل لها، وايه هي الانبوتس الموجودة عندي، وايه هي الاوبريشنز اللي انا هعملها على الانبوتس عشان تقدر تديني اوتبوتس. اوكي طيب second stage is algorithm or writing algorithm. What is algorithm? Algorithm is defined as a group of logically arranged procedures، يعني خطوات مرتبة بشكل منطقي to be executed to attain a goal، واللي هي لازم تتنفذ عشان اقدر اوصل للهدف بتاعي. تمام، وده طبعا هيكون باستخدام الانبوتس بتاعتي. اوكي، بس واحد يجي يسألني هي ليه اسمها algorithm؟ اقولك algorithm is devised by mathematician and the founder of الجبر محمد ابن موسى الخوارزمي. طبعا احنا عارفين ان الخوارزمي عالم من العلماء الرياضيات المشهور، وتكريما ليه الغرب حب يكرم اسمه فاطلق على خطوات حل اي مشكلة او مسألة او برنامج لفظ الجوريزم. اوكي، يبقى after
identifying and analyzing the problem, output and input. A plan in the form of the series of successive steps is made, which is called a algorithm. طيب algorithm is represented by drawing flow chart. طبعا هي ليها طرق كتيرة جدا للحل، او في طرق كتير للحل، بس احنا هنستخدم طريقة اسمها الفلو شارت. The third stage is program design. احنا دلوقتي بقى معانا الستبس بتاعتنا or algorithm. اوكي. Having drawn a flow chart، احنا قلنا هنمثلها عن طريق الفلو chart to solve the problem using computer. اكيد هنعمل design من خلال ايه الكمبيوتر. We have to translate that flow chart into one of the programming language like VB.NET or Visual Basic.NET. Fourth stage is program testing. انت عملت برنامج اكيد لازم تختبره. يبقى during writing a program I intentionally make some mistakes, writing minus sign instead of plus sign. We can't detect error unless we begin entering data to the program with previously no result. يعني هندخل بيانات احنا عارفين نتائجها مسبقا to compare the results of the current program to those of the well-known results. اوكي. يعني معنى الكلام ان احنا هنختبر البرنامج بتاعنا عن طريق ادخال بيانات معروف نتائجها مسبقا عشان اقدر اختبر البرنامج واشوفه صحيح ولا لا. طيب the last stage is program documentation. that means is written all steps taken for solving the problem from giving input and output, plan of solving the problem, drawing flowchart, programming language used for coding and instruction, date of the last modification of the program, and people who contribute the program development process. يعني هكتب كل صغيرة وكبيرة من بداية ما فكرت اعمل البرنامج لحد ما انتهيت منه. تمام. خلي بالك من نقطة the documentation is beneficial when more than one person participate in writing or modifying the program. يعني بتكون مهمة جدا في حالة لو كذا واحد اشترك في كتابة البرنامج. What is a flowchart? Flowchart is the diagram that uses standard graphical symbols to illustrate the sequence of steps required for solving a problem. يعني ايه؟ يعني هي عبارة عن تمثيل تخطيطي. تمام. انا هرسم خلاص بس مش بأي اشكال، لا ده بأشكال ستاندرد، رموز معينة هستخدمها وليها دلالة معينة. خلاص. ليه بقى؟ علشان اقدر امثل بيها خطوات sequence steps of required for solving the problem، عشان اقدر امثل بيها خطوات حل المشكلة. تمام. يتبادر بقى سؤال للذهن، ايه هي السيمبلز او الستاندرد جرافيكال سيمبلز اللي احنا هنستخدمها؟ The first symbol is oval or terminal، دي الوظيفة بتاعته. We call also start end. We start the flowchart with that symbol and write start, and end the flowchart with that symbol and write end. Okay. يبقى الترمينال or symbol oval symbol refers to start end. Okay. طيب الانبوتس والاوتبوتس بتاعتي بتتحط هنا داخل الباراليلوجرام. خلاص. مع الانبوتس بكتب كلمة input ومع الاوتبوتس بكتب كلمة output. طيب لو في اي operations or equations we write it in a rectangle or process. لما بيكون عندك اكتر من احتمال او محتاج تاخد decision بستخدم الدايموند، الارز فولو لاين. اوكي. طيب يا ترى ايه هي الانواع بتاعه الفلو شارت بتاعتي؟ first simple flow chart. طيب زي ما انت شايف هنا انا ابتديت هنا بترمينال
وكتبت فيه start، ونهيت بالتيرمينال وكتبت فيه end. طيب المثال ده مثال ايه؟ هو المثال اللي احنا كنا كاتبينه من شوية، اللي هو المفروض نعمل find للريكتانجل area لمساحة المستطيل. اوكي. طيب بص بقى انا عملت ايه. جيت الاول قلت له، احنا طبعا عارفين الكمبيوتر بتاعنا البروسيس بتاعته ايه، ان انا الاول بعمل له input data، وبعدين بيحصل عليها process، وبعدين بيحصل لي output للانفورميشن او results اللي انا ايه دخلت البيانات بتاعتها. اوكي. نفس القصة بالنسبة للسامبل فلو شارت، برضو بعمل input للداتا بتاعتي، بيحصل عليها process وبيطلع لي منها output or results. اوكي. طيب كل ما في الموضوع ان انا حولت الخطوات دي لاشكال. يبقى بدأت بالتيرمينال، الانبوت والاوتبوت حطيتهم في باراليلوجرام، and البروسيس حطيتها عندي في rectangle. اوكي. يبقى هنا قلت له start input 3 and x، في rectangle قلت له 3 multiply x، في الباراليلوجرام بتاع الاوتبوت قلت له اوتبوت ايه الريزلت بتاعتي. بعد كده قلت له ان. طب واحد يقول لي يا مس دلوقتي انتي منين عرفتي ان المستطيل دايما هيبقى الطول بتاعه 3 والعرض 6؟ طب احنا بنعمل برنامج، المفروض ان الطول والعرض دي قيم بتتغير، وبناء عليه برضو نفس القصة هلاقي ان الاوتبوت بتاعي او المساحة بتاعتي بتتغير. صحيح انت معاك حق، علشان كده انا مش هستخدم الارقام دي. امال انت هتستخدمي ايه يا مس؟ انا هستخدم variables. يعني ايه variables؟ and the variable refers to a memory storage that hold a value. يعني انا هستخدم مخازن في الذاكرة، المخازن دي بقول عليها variables. زي بالظبط عندي هنا الكالكوليتر، انت لما بتيجي تشتغل على الكالكوليتر في عليها ميموري. تمام. الميموري دي انت بتدخل فيها الارقام بتاعتك وبتحسب وبتطلع ناتج. نفس القصة، انت بتعمل برنامج داخل فيه داتا وهيطلع منه ريزلت. اوكي. فكل بيان وكل او كل داتا عندك او كل ريزلت هيطلع بحجز لها مخزن في الذاكرة. المخزن ده اسمه ايه؟ variable. اوكي. طيب بص المثال بتاعي هنا عندي كام variable for length and width and area. then ببتدي اعمل determine ل مين inputs ومين outputs. لقيت هنا ان انا عشان اقدر اجيب الاريا اللي هي الاوتبوت بتاعي لازم يبقى في عندي الانبوت اللي هو length و width. اوكي. طيب فانا جيت هنا في الفلو شارت بتاعتي قلت له start، وبعدين في الباراليلوجرام قلت له input ال and w، يعني دخل لي الطول والعرض. تمام. بعد كده رسمت ريكتانجل وقلت له الايكويشن بتاعي area equal ال multiply y. طيب بعد ما الايكويشن ده يتنفذ المفروض هيديني ريزلت اللي هو مين؟ area. فرسمت باراليلوجرام وقلت له output area، خلصت قلت له ايه؟ n. يبقى السمبل فلو شارت عندك هتلاقيها عبارة عن input process output، وفي الاول start وفي الاخر end. كل خرائط التدفق البسيطة او simple flow chart بنفس الطريقة دي. اوكي. طيب تعالى بقى هنا بيقولك ايه. draw a flow chart for a program that will calculate the sum of two numbers entered by the user. هيدخلوا بواسطة المستخدم، يبقى دول inputs اكيد. طيب مين الاوتبوت هنا؟ هو بيقول لي عايز ايه؟ عايز sum. يبقى السم ده عندك هو الاوتبوت بتاعك. اوكي. يبقى انا هنا عندي output and two inputs، يبقى انا كده عندي 3 variables. اوكي ماشي. and display the result، هو عايز النتيجة. طيب احنا اتفقنا مع بعض كده ان عندي كام variable؟ 3، 2 inputs and 1 output. طيب انا جيت بقى هنا قلت له ايه؟ first definition the problem. اوكي. قلت له الاوتبوت بتاعي هو ال sum of two numbers. الانبوتس بقى هو الفيرست نمبر وانا سميته A and second number وسميناه هنا ايه؟ B. طب السوليوشن او السولف بتاعي ايه؟ كتبت له الايكويشن اللي هي C equal A plus B. اوكي. وطبعا ال C هنا refers to A the result. اوكي. جيت هنا قلت له start ورسمت الشكل بتاعي بتاع الانبوتس، قلت له enter A and B.
اوكي. ممكن اكتب انتر، وممكن اكتب input، وممكن اكتب get، وممكن اكتب read. كل دول الفاظ بتعبر عن الانبوت اللي هي المدخلات. اوكي. جيت بعد كده بعد ما دخلنا العددين a و b، رسمت rectangle وقلت له الايكويشن بتاعي c equal a plus b. بعد ما اعمل الايكويشن ده او بعد كده اقول له output c، يعني اطبع لي الناتج او خرج لي الناتج، واقول له ايه end. طبعا اللي انا عملته هنا في الجنب ده الجوريزم، كتبت الخطوات اللي انا عملتها في الرسم بتاع الايه الخريطة. تمام. طيب هنا قلت له start enter a و b. بكتب البروسيس بتاعي او الايكويشن زي ما هي. ممكن ما تكتبش كل الكلام ده، اكتب بس c equal a plus b. بعد كده اقول له print c or output c. بعد كده end. اوكي. طيب مثال كمان قبل ما اديك مثال. تعالى الاول في شويه نوتكس عايزين نقولها. the flow chart should start with the start symbol and end with the end symbol اللي هو ده. طيب A B C are variables زي ما قلنا. a variable refers to memory storage that hold a value. تمام. انا عايزه بس ادي لك مثال على الكلام ده. الفاريبل ده عامل بالظبط زي ما يكون احنا طالعين رحله خلاص، وفي 3 من صحابي عايزين يجوا معايا. طب هل ينفع ان انا اخلي صحابي دول يجوا من غير ما احجز لهم اماكن يقعدوا فيها؟ لا، ما ينفعش. تمام. نفس القصة، انت بتعمل برنامج داخل فيه بيانات، يبقى لازم تحجز للبيانات دي اماكن تتخزن فيها. الاماكن دي بنقول عليها ايه؟ variables. اوكي. طيب the equation c equal a plus b indicates the sum of the value a to the value of b and stores the result in c. يعني احنا هنجمع القيمة اللي اتخزنت هنا والقيمة اللي اتخزنت هنا، نجمعهم على بعض والناتج هيتعمل له ستور فين؟ في السي. طيب entering values in a and b done by using term enter inside parallelogram. You can also use another term to get the same meaning like read or input or get. طيب the sum equation is written inside the rectangle. It represents an arithmetic operation. طيب the output is expressed with parallelogram using the term output. We can also use another term like print. يعني الشكل بتاع الاوتبوت بتاعي يا اكتب output يا اكتب print. اما في الانبوت بقول له input or read or enter or get. okay. طيب note that lines with arrows اللي هي الفلو line are from top to bottom and show the exact order of algorithm. طيب كمان exercise بيقول لي draw a flow chart for a program that will compute the average and product of 3 numbers. اوكي. طيب قال لي عايز average اوكي and product، يبقى كده دي 2 variable of 3 numbers، يبقى كده 5 variable. اوكي. طيب مين input ومين output؟ طيب هو بيقول لي انا عايز compute the average and product، يبقى هما دول اللي انا عايزاهم، دول الاوتبوت. طب مين بقى الانبوت؟ هما 3 numbers، لان انا مش هعرف اجيب average ولا هعرف اجيب product من غير ما يكون موجود عندي 3 numbers. اوكي. يبقى first define the problem، output the average of 3 numbers and طبعا ايه product، input x y and z اللي هي 3 numbers. solution ايه بقى؟ هكتب الايكويشن الاولاني بتاع الافريج اللي هو x plus y plus z divided by 3 and product is multiply for the 3 numbers. اوكي. طيب لاحظ هنا ان انا عندي 2 equation مش واحد بس، وعندي 2 output مش واحد زي المرة اللي فاتت. طب تعالى نشوف هنعمل ايه. اول حاجة ببتدي ارسم الترمينال بتاعي او الاوفل بتاعي واكتب فيه start. بعد كده برسم parallelogram بكتب فيه الانبوتس بتاعتي، قلت له هنا read x, y, z. بعد كده قمت عامله الشكل بتاع البروسيس بتاعي عشان اكتب الايكويشنز بتاعتي. قلت له او حطيت هنا الاثنين الايكويشن بتوعي بتوع الافريج والبرودكت.
بعد كده جيت قلت له بعد ما تنفذ دول، بعد ما تعمل execute للايكويشنز دي، في 2 نواتج هيطلعوا عندك او 2 output هيطلعوا عندك، طلعهم لي هنا فين في البارالوجرام بتاع الاوتبوت، وقول لي print average and product، وبعد كده قول لي ايه end. اوكي طيب بيقول لي the expression or on the left side of any equation should contain only one variable زي كده. ماشي. the value of this variable will be the output، يعني ال value بتاعت ال variable ده هو هيبقى ال output بتاع ال equation بتاعي. ماشي. طيب the expression on the right side اللي هو ده، ماشي، ماله بقى؟ of the equation may contain values or arithmetic expressions that have one or more variables اللي هي ال input. بمعنى ان عندي ال expression on left side هنا عندي variable واحد بس، وده بيكون ال output بتاعي. اما في ال expression on the right side بيبقى عندي variable or many variables. اوكي، ودي بتمثل عندي ايه؟ inputs. طيب تعالى كمان exercise، بيقولي solving the first degree equation y equals 3x plus 2. طيب هو عايزني هنا ابتدي، هو مديني اوريدي الايكويشن، انا مش هتعب في حاجه، وكمان مديني الفاريبلز بتاعي. طيب فاضل سؤال، مين هنا هيبقى الاوتبوت ومين الانبوت؟ طبعا هو لسه قايل لي من شويه ان الاكسبريشن الموجود عندي في الليفت سايد ده هيبقى الاوتبوت، اما اللي في الرايت سايد هيبقى الانبوت. طيب يبقى مبدئيا عندي الاوتبوت هو مين؟ واي، فعشان كده قلت له هنا الاوتبوت هو الواي. طيب والانبوت 3؟ لا، ما 3 اوريدي موجوده. طب ال2 ما هي اوريدي برضو موجوده. مين اللي انا مش عارفاه؟ الاكس، يبقى هقول له الاكس هي الانبوت ايه بتاعي. طب بالنسبه للسوليوشن بكتب الايكويشن بتاعي زي ما هو خلاص. بعد كده بقول له start input x، وفي الريكتانجل بقول له y equal x equal 3 multiply x plus 2، وبعد كده في البارالوجرام بقول له print ايه؟ y، وبعد كده بقول له end. اوكي طيب ده 2 activity ليك، ماشي. اقراهم وحلهم كويس، وابعت لي الحل تحت الفيديو وانا هصحح معاك، واي حد مش فاهم حاجه يبعت لي تحت الفيديو وانا هحل معاه. اي حد محتاج اي حاجه برضو يكتبها لي. خلاص طيب second في الفلو شارت النوع التاني عندي هو branching or decision flow chart. خلاص. most problem include a decision point such as yes and no question where two possible answers are available. Okay, yes and no. In flow chart the decision point has two passes, branches. Each presents one of the possible answer. You can also find more than two answers. يعني ممكن الاقي لسؤال واحد اجابة او اكثر. في الحالة دي انا برسم الخريطة اللي هي بتاعت البرانشنج او الايه او الديسيشن. اوكي طيب وخلي بالك الخرائط بتاعة الديسيشن دايما بلاقي فيها الشكل بتاع الدايموند اللي هو اللي احنا قلنا عليه في الاول. طيب تعالى نقرا كده الاكسرسايز ده بيقول لي ايه. بيقول لي draw a flow chart for a program that will obtain exam score from the user. يعني هناخد الدرجة بتاعة اليوزر. تمام. determine whether the score is greater than or equal 50 and display the message ناجح. يعني لو الديجري او السكور بتاعه اكبر من او بيساوي 50 هنديله رسالة فيها كلمة ناجح. طيب فانا هنا طبعا ما عنديش غير اوتبوت واحد بس اللي هو المسج بتاعت ناجح، وعندي انبوت واحد بس اللي هو السكور اللي هو الدرجة. طيب هاجي ارسم برضو، هبدأ بالايه؟ هبدأ بالترمينال بتاعي واقول له ستارت. بعد كده هبتدي اعمل انبوت للانبوتس بتاعتي، هقول له انتر اكس. بعد كده علشان اقدر اديله المسج بتاعت ناجح لازم الاول ارسم ايه؟ الديسيشن سيمبل اللي هو الدايموند، اند هعمل كومبير بقى ما بين الاكس الفاليو بتاعت الاكس ومين؟ وال50. فهقول له is x greater than or equal to 50. لو yes هقول له print
ناجح. لو نو هقول له end، وخلي بالك ده output لازم اخد منه arrow واروح بيه على الايه، على النهاية. تمام. طيب في الجوريزم بتاعي بعمل برضو ترانسليت للي انا عملته هنا. خلاص هقول له start 1، بعد كده enter x، بكتب هنا enter x. طيب في الديسيشن لما باجي امثلها في الجوريزم هنا بقول له if. اوكي، اقول له if وبعد كده بكتب x greater than or equal to 50، then اللي هينكتب عندي بعد then هو اللي بينكتب عندي بعد yes. اوكي، طبعا الستيب دي اللي هي بتاعت برنت ناجح دي خطوة فرعية من خطوة 3 عندي، فعشان كده بقوله ان دي خطوة 1 from خطوة ايه، from step 3، وبقوله برنت ناجح بعد كده بقوله ايه end. تمام. طيب كمان مثال بيقول لي draw a flowchart for a program that will calculate the division of two numbers. عايزني اقسم عددين او عايز ناتج قسمة عددين. طيب مبدئيا كده ناتج قسمة يبقى ده عندي متغير اهو، وعددين يبقى كده 3 متغيرات، عندي 3 variables. اوكي، طيب determine whether the divisor equal 0 and display the message unknown. يعني ابعت لي رساله ويقول لي ان غير معرف. طب هي ايه المشكله هنا؟ معلش تعالى الاول بس نشوف ايه هو عايز ايه. هو الاول عايز الديفيجن. اوكي، عايز الريزلت بتاعت الديفيجن فور تو نمبرز، يبقى الاوتبوت بتاعتي هتبقى الريزلت بتاعت الديفيجن بتاعتي. اوكي، طيب بس هو قال لي في مشكله. ايه المشكله؟ قال لي ان احتمال الديفيجر ايكوال هيبقى زيرو، يعني الديفيزور اللي هو المقسوم عليه هيبقى بصفر اللي هو العدد التاني. فساعتها لازم اقول له ايه unknown، مش هينفع اديله ريزلت لان ما ينفعش اقسم على صفر. يبقى اذا هنا الاوتبوت بتاعك يا اما هيديك ريزلت يا اما هيديك unknown او غير معرف. طب في الانبوت، في الانبوت عادي هدخل العددين. خلاص. طيب يبقى هنا اهو زي ما انت شايف اهو، لو انا جيت هنا مثلا قلت له 4 divided by 2 يبقى هنا يديني result كام؟ 2. طب هنا لو انا حطيت الديفيزور بتاعي 0 طبعا مش هينفع اقسم على صفر، هو المفروض يديني not defined or unknown. اوكي، تعالى بقى نرسمها. هنا انا قلت له start، بعد كده قلت له enter عشان اقسم لك بقى enter number 1 enter number 2، بعد كده is number 2 equal 0، هل العدد التاني or divisor equal 0؟ في احتمال true في احتمال false. لو true هقول له print غير معرف or unknown or not defined. طب لو false عادي هشتغل عادي، هقسم بقى اقول له r equal num1 divided by num2، وبعد كده اقول له print r، وبعد كده بقول له ايه، بقول له int. اوكي، طيب كمان exercise بيقول لي draw a flowchart for a program that obtain a number from the user، يعني هياخد رقم من المستخدم. طيب determine the number type، بيقول لي حددي التايب بتاع النمبر even or odd زوجي ولا فردي and print the result. طب اوكي انا كده عندي كام variable؟ هو number بس. تمام. طيب وهو النمبر ده هو برضو الانبوتس بتاعي. طب الاوتبوت بتاعي يا اما اقول له even يا اما اقول له ايه، يا اما اقول له odd. اوكي، طيب لما اجي ارسم هنا هقول له start، وبعد كده اقول له get in or enter in or read in. بعد كده في الديفيجن هقول له is n divisible by 2، يعني هل العدد ان ده بيقبل اسم على 2 غير باقي؟ فلو يس هقول له الرقم ده زوجي even. طب لو نو هقول له ان الرقم ده فردي odd، وبرضو باخد الار بتاعتي من الاتنين output واوصلهم بخط واقول له ايه end. طيب كمان exercise بيقول لي get the a temperature degree from the user، يعني انا هحصل على درجة الحرارة من المستخدم، طالما هحصل عليها يبقى هي دي الانبوت على طول. طيب and print، يبقى اكيد اللي جاي بعد print ده الاوتبوت. عايز ايه بقى؟ بيقول لي following results greater than 0 or less than 0 or equal 0. خلي بالك هنا بص هو مديك كام output؟ 3. طيب اكيد انا هنا هستخدم برضو الدايموند اور ديسيشن، بس مش واحد بس، ده انا هستخدم 2 لان هو هنا عايز 3 انبوت 3 اوتبوت مش 2 بس. خلاص. طيب فانا هنا قلت له ايه بقى؟ قلت له ستارت، وبعد كده قلت له جيت دي،
وبعد كده ابتديت اعمل compare مع الزيرو. قلت له if d equal 0 لو true print equal 0. طب false يبقى اكيد الديجري دي يا اما اكبر يا اما اصغر. تمام. فعملت comparison كمان وقلت له is دي less than or equal less than 0. طبعا لو yes هقول له انها below 0، ولو false هقول له انها above 0. وبرضو خدت arrow من كل output ووصلتهم على الارو اللي رايح على ايه، على الانت. تمام. طيب انا عارفه ان انا تقلت عليكم، ده تمرين برضو ممكن انتوا تحلوه. وده كمان تمرين اهو. ماشي. وبرضو لو حابين ان انتوا تبعتوا لي الحل تحت الفيديو انا معاكم، وان شاء الله هنكمل في المره الجايه النوع الثالث من انواع خرائط التدفق اللي هي اللوبينج. واتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا. وبرضو قولوا لي تحت الفيديو لو كان العربي كتير اقلله او الانجليش تمام، عشان احاول اوصل لكم المعلومه بقدر المستطاع. وشكرا جزيلا.